شنو هو الفيلم اللي قدر يكذب عليك ولكن بطريقة ذكيه؟ انا اسامة وهذا كادر. Get Out، القصة ديالو ديال واحد الشاب فوتوغراف غادي يمشي يتعرف على العائلة ديال حبيبته. السكات والشوفات، احاسيس كيخليوك انك تحس بلا راه الفيلم هادئ، ولكن une fois كيوصلوا للدار كتبدل القصة 180 درجه. الفيلم اللي كان هادئ كيتقلب وكيخلينا نشوفوا الاشباح والوحوش اللي كاينه في الانسان، بانه حبيبته غير كتوصلوا للدار كتبيع le corps ديالو الناس اللي هما بويض و déjà شارفين. البطل غادي يكتشف الخطة ولكن غادي يتمرد عليها. فيلم اللي كان صادم وغادي يخليك انك تعاود ترجع تفرج فيه من الاول برؤية جديده، وهذه هي القوة ديال الفيلم اللي تيكون السيناريو مكتوب مزيان.